حاشاك، انت العراق مو مغفل، ما اقول لك مغفل، لا الف حاشاك، ومعاذ الله هذا النعت ما اقوله، بس خافك تظن دورة حسن بالعين، مو دورة حسن، لا والحسن حوله. الله الله. لا حوله. بقياسات الولاء الكل عبيدك هاي العراق، انت المطاع السيد المولى. اكو سيد على العراق؟ ماكو سيد، ماكو سيد ابدا، ماكو سيد على الشعب هذا وعلى العراق، بس شو اسوي، صارت ساده قوة عليه. بقياسات الولاء الكل عبيدك هاي العراق، انت المطاع السيد المولى. على ماذا التحابي وكلمة التنقال، شو كل من يشخبط قلت صفقوله، الاعور قل له اعور مو شريم العين، وبالجنير قل له مشيتك لوله. الله الله الله. اعور قل له اعور عن عرض عرض شريم العين، وبالجنير قل له بمشيتك لوله. علامك يا وطن كثرت عليك الفوس، هدما والمعاول بيك معمولة، ضاع القفل منك لو نسيت الباب وخليت الحرام يطب لك بطوله، بيتك خزنة الله وفاتح البيت انا وغيرك كل شي ماكو بوبه مقفول. عندما امنتني وناس تاكل ناس وارباب السياسة بغيري مشغولة، اذا عن الاحزاب الفضل لله هواي، بس واحد يقول للثاني حزبوله، والحل والربط بيدين ابو الجنيه بعذرا الوطن هم هاي مقبولة. مو عمرك 7000 شنو شبيك شو رديت تزحف، هاي معقولة؟ عمرك 7000 يا راعي النفط راح النفط نهبوه، والزئبق الاحمر كنسوه حقوله، وعلى الاحوط وجوبا بعد ما كنسوه ركعتين بشرع زل ما يصلوا له. من باب العدالة وحفظ حق الناس سواء تنقبل او غير مقبولة، المهم باقوا وصلوا وانتهى الموضوع، وكل من شال حصته وترس عدوله، وردينا نتقاود بس انا وشلوب نركض على المامش والعشتوله. سحقا انا فوق السطح اكتب بالقلب وحش ومشتعل النفط، وانا قلت له سحقا يا نفط يا لعنه التاريخ يا نظره حسد بعيون مكحوله، من يوم اطلعت بقاعنا لهاليوم جنابك مشتعل والناس مشعوله. انت لغيرنا نعمه ورفاه وخير، وعلى شعب العراق سيوف مسلوله، البدو شيد الدنيا وعمرت اوطان، وانت بهالوطن هذا لعب الجولة. قامت الصبح بحزيرانها يوم 6 حزيران كتبت هذا حزيران الموت. قامت الصبح يومية 50 جثة، واحد يقول.